يا حماد يا حاج، انت مالك يا احمد قايم غرقان ميه ليه كده؟ طب هو الاوضه دي محتاجه تكييف يا حاج الصراحه. الاوضه اللي محتاجه تكييف؟ مش انت يعني ولا حاجه. غريبه يا اخي، مع انها اكتر اوضه متكيفه في البيت كله. دي اللي انا شايفه يعني الصراحه. انا مش عايز افسر عشان امك قاعده. تكييف يا حماد؟ تكييف ده انا بدخل اطفي عليك المروحه وانت نام عشان نوفر في الكهرباء، تقول لي اجيب لك تكييف بعدين تطلع مني بذمتك. الصراحة مش لا. فاهم اقول لك ايه. طب ما انت جايبه عندك في الاوضه يا حاج. ولا بيشتغل اللي عندي ده، وطول الليل ما بعرفش انام من غير ما بعرفش انام وهو شغال. ما بيتفتحش خالص طول الليل البتاع اللي عندي. وبعدين ده يا حماد انا شاريه ايام الرخص، ده اقل تكييف دلوقتي معدي ال 7000 جنيه من بدري. انت متخيل؟ سبعة ايه يا حاج؟ امال بكام دلوقتي؟ ده اقل واحد 25000. 25000؟ ايه دي الواحد؟ امال عرض. لا والله. طب ما حلو ده. ايه بتفكر تجيبه لي؟ لا انا بفكر ابيع اللي جوه. دي يتباع مستعمل 18 19 بتاع يظبطنا بقيه الشهر، ده حاجه زي الفل. انت يا حماده ما عادش تسهر لوحدك بقى كتير، عشان انت الملايكه بتلعبك وبتخيل لك حاجات كده بتخليك تحس قوم يا حماد قوم اخفى من هنا الله يسترك. ده احنا ما بنردش على محصل الكهرباء واحنا عندنا تكييف واحد الله يكرمك، ده بتضايق علينا في الحار. اقعد ساكت يا حماد، اخفى منين؟ اخفى بلا تكييف. 25000 جنيه